البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم جيت وجبت لكم فيديو جديدة اللي غادي تعجبكم بزاف بزاف. جبت لكم جليلبات بمناسبة عيد الاضحى وبمناسبة فصل الصيف ان شاء الله. هذه جليلبه البنات اللي هي في واحد la couleur vert royal، درنا فيها واحد الطريزه ديال تازرزيت جاية كتحمق. طريزه ما نقولش لكم يعني متقونه، طرز الغرزه على اختها، هانتوما متقونه vraiment راقية ورائعة. ودرنا لها القبيب ديالها مشوشيه في البينات، ودرنا ليها des manches papillon هانتوما يعني demi-manches، ودرنا des motifs هانتوما berbères في الكتيفات. جاية vraiment راقية وكتحمق، شي حاجة اللي هي chic originale درجه على la tendance. ودرنا معاها بليغة بلديه زوانيه اللي هي كتكون بحال ديال الرجال، كتجي رائعة كتحمق. هادشي للبال البنات نقدروا نلبسوها في الدار، نسقلوا بها الضياف نهار العيد ان شاء الله، كيف ما نقدروا نخرجوا بها. يعني جلبه اللي هي pratique وديال tous les jours، كتجي راقية ورائعة. التوب ديالها ما نقولش لكم vraiment توب اللي هو خفيف وصيفي، يعني جلابه اللي هماويه وراقيه. واللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا عبر الواتساب، كنديروا la livraison داخل وخارج المغرب. كتسكرين الموديل اللي بغيتي تصيفطي ليه في واتساب ونقول لك le prix ديالو ونصيفطو لك حتى لباب دارك. واللي باقي ما دارتش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. ما تنساونيش من التعليق الزوينين ديالكم واللي كيشجعوني وكنزيد نبدا ونبدا، وكنوعدكم كيف ما ديما الجديد والحصري عند قفطان يسرى. وندوزو للموديل اللي تابعو. نسيت ما قلت لكمش la coupe راه مخزنيه، هاد la coupe راه spéciale، راه ما كيديرها حتى شي واحد من غيري انا، يعني كتلبسها اي وحده يعني ضعيفة غليظة، كتجي راقية وهمويه. وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجليبه، حتى هي جليبه berbère هي بحال الاولى اللي دازت، غير الاولى كان عندها manches papillon وكانت demi-manche، هادي ب des manches longues هانتوما، و les motifs تبدلوا. يعني جليبه berbère 100%. المهم راه حنا في مدينة اكادير، ضروري خصنا نديرو شي حاجة اللي نبينو بها مدينتنا ونعرفوا تقاليدنا الناس اللي في المدن الاخرين. هانتوما شوفوا القبيب تاعها، القبيب تا هو كبير كبير، ودرنا فيه واحد الشوشيه باللوينات مهدبه، وخدمناها حتى ب le jaune، جاية كتحمق وراقيه. حتى هذه اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا. la coupe كيف ما كنقول لكم مخزنيه ما كتراسيش la taille، هذيك الاولى كانت شوية قصيرة وهذه طويلة، ودرنا معاها نفس البليغة. البليغة حتى هي راه للبيع، بليغة زوينيه بلديه style ديال الرجال، كتجي راقية ورائعة. ونتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوزو الموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني نفس جليلبه، اليوم غندوز لكم جليلبات berbères. هادي اختهم، غير هادي هي قصيرة على اللي كانت قبل منهم دابا، وخدمناها ب l'orange. هانتوما راه كيف ما قلت لكم طريزه تازرزايت، هادي سميتها تازرزايت، مخدومة متقونه الطرزه، يعني الغرزه على الغرزه، جاية vraiment رائعة وراقيه. والكميمات فنين فنين بزاف، درنا فيهم هاد les motifs كتحمق. القبيب كيف ما قلت لكم بشبيشيه جاية راقية، درنا معاها البليغة البلدية الزوانيه، يعني شي حاجة اللي chic و originale وما تلقاوهاش في بلاصة غير عند قفطان يسرى. la coupe مخزنيه ما كتراسيش la taille نهائيا، يعني جلبات اليوم pratique ديال tous les jours، كتلبسيهم وانتي مرتاحة فيهم. الاثمنه جد مناسبة، اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. توصيل داخل وخارج المغرب، سكرين الموديل صيفطي لي في واتساب، كنديروا la livraison كيف ما قلت لكم داخل وخارج المغرب. الاثمنه جد مناسبة. اللي باقي ما دارش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. وندوزو للموديل تاعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلبه شحال كتحمق، هادي تاع جلبه berbère. هاد الموديل درتو عاودتو لان بزاف تاع الناس كيطلبوه ليا و تيحماقوا عليه، وتبارك الله ما شاء الله كيطير، غير هو خدمناه بطريقة واحدة اخرى يعني مختلفة. هانتوما جليلبه كتحمق كتحمق، شي حاجة اللي هي اكثر من رائعة. جليلبه بلديه، la coupe ديالها مخزنيه، شوفوا لي القبيب تاعها حتى هو في واحد شويشيه بالهديبات. والكحل، vraiment سيد الالوان تيجي راقي ورائع. هانتوما خدمناه بسفيفه بلديه بالخضر والحمر، ودرنا فيها اللوينات ودرنا معاها نفس البليغة زيوانيه. المهم البليغة راه البنات اللي بغات جلابه بليغتها مرحبا، اللي بغات غير جلابه بوحدها مرحبا. هانتوما vraiment راقية ورائعه. هادو راه vraiment tendance وما تلقاوهمش غير عند قفطان يسرى. يعني حنا اول وحدين خدمنا هاد الجلابه هكذا، يعني باش نعرفوا بمنطقة سوس. يعني هاد الخدمه، هاد الموديلات هادو معروفين، ما كاينينش غير في منطقة سوس. هانتوما جلبه كتحمق، la coupe مخزنيه. ها شفتوا جلبه غزاله غزاله، يعني شاكرة راسها وهضره داويه على راسها براسها، ما يحتاجش ندوي عليها. الكليانات ديالي والمتابعات ديالي راه كيعرفوا هذا الموديل. هانتوما حتى هذه تقدروا تلبسوها نهار العيد، تقبلوا بها الناس الضيف تاعكم في الدار، تخرجوا بها. يعني جلبه هي pratique ديال tous les jours، كتلبسيها وانتي مرتاحة. واللوينات فنين جاو مع الكحل، عطاو بزاف بزاف. هانتوما دابا راكم عارفين في الصيف كتبغيو تلبسوا شي حاجة خفيفة. الثوب ديالها crêpe de soie، يعني الثوب راه راقي ومبرد. هانتوما بغيتي نوريهم السفيفه اللون تاعها، نقرب. ونتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوز للموديل السابع. البنات شوفوا لي عاوتاني الجلبه. المهم بلا ما نكثر عليكم الهضرة، غير الاولى كانت كحلة باش كانت عافاك فكرني، كانت ب jaune vert بلوينات. بلوينات، وهذه مخدومة ب l'orange، garniture ب l'orange. ب l'orange، و les motifs ديالها كمبدلين، يعني كل وحدين الاولى كانوا محطوطين في شكل والثانية محطوطين في شكل. هانتوما راه فنه فصاله مخزنيه، يعني جلبه هذه شوية قصيرة والاخرى كانت طويلة، يعني جبلية و même temps سوسيه، جاية vraiment راقية ورائعة. هادو كيف ما قلت لكم راه pratique و indémodable، يعني كتلبسي شي حاجة اللي هي traditionnelle و même temps جلبه عصرية. vraiment راقيين راقيين ورائعين، وما عندي ما نقول. راه جلابه داوي على راسها براسها، وما نكثرش عليكم وندوزو للموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجليبه شحال كتحمق. هذه جليبه في ال blanc ديال الجيم، والجيم فيه نقيطات. هانتوما des pois في كبار زعما، وخدمناها ب des couleurs vraiment اللي هما راقيين ديال الصيف، ودرنا لها الكميمات مغلفين بواحد ال fleuri. هانتوما جاية vraiment راقية ورائعة، راه البيض تيجي كيحمق. هانتوما وغلفنا الطوق ديالها الصدر، وغلفنا القبيب بنفس توي fleuri ال rappel ديال الكميمات وديال الصدر، جاي كتحمق. وهذا راه le vrai جيم البنات، جيم ديال يعني جيم de soie. هانتوما نقرب لكم ليه باش تشوفوه، ماشي داك الجيم اللي كيشرب، يعني جلبه كتبقى كما هي، الثوب ديالها مبرد و vraiment راقية وزوينه. اللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا على الواتساب، كنديروا la livraison داخل وخارج المغرب، الاثمنه جد مناسبة. واللي باقي ما دارش abonner دير abonner و like وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. ما تنساونيش بالتعليق الزوينين ديالكم اللي كيشجعوني باش نزيد نبدع ونبدع. ودرنا معاها نفس البليغات، حتى البليغة راه البيع بليغة بلديه زيوانيه، يعني style ديال الرجال زعما. على البليغات راه تيجيو راقيين. هانتوما وخدمناها كيف ما قلت لكم بواحد ال broderie اللي فيه des couleurs باللوينات وبالسفيفه في l'orange. نفس الخدمة درناها في الجناب ودرناها في الكتاف. هانتوما وفي الكميمات جاية vraiment راقية ورائعة، شي حاجة اللي هي originale top de top de top. هانتوما و la coupe راه مخزانيه، راه ما كتراسيش la taille، والثوب زعما عليه جليبه بيضاء، راه واخا بيضاء راه ما كتبينش نهائيا. دوري نشوفوها هانتوما ما كتبينش. واللي بغاتها مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا عبر الواتساب كما قلت لكم، الاثمنه جد مناسبة. سكريني ديال الموديل اللي بغيتي نقول لك le prix ديالو ونصيفطو لك حتى لباب دارك. ونتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوز للموديل اللي تابعو. البنات شوفوا لي عاوتاني الجلبه شحال جاية غزاله، كتحمق غزاله. الثوبه ديال la soie فنه فنه فنه. في واحد le moutarde مع le rose، جات كتحمق. درنا معاها des sandales هكذا في ال violet، جات راقيه. هانتوما سمحوا لي على هذا الصوت العجيب. القبيب ديالها قبيب كبير، هانتوما القب كبير مخزاني. حتى هذه جليبه la coupe ديالها مخزانيه، ما كتراسيش la taille، vraiment راقيه. يعني جليبه ديال الصيف، حتى هذه نقدروا نلبسوها في العيد اولا نستقبلوا بها الضياف نهار العيد، نخرجوا بها. يعني جليبه اللي هي pratique ديال tous les jours، كميمات عراض، vraiment جاية غزاله. هانتوما les couleurs فنين، التويب ديالها مبرد، راقيه، خفيف بحال ما لابسه حتى شي حاجه. خدمناها بالسفيفه بالضفيره، جات vraiment زوينة و chic و originale. يعني جليبه داويه على راسها براسها. ونتمنى تعجبكم وندوزو للموديل اللي تبعها. البنات شوفوا لي هذا الموديل شحال غزال هذا، يعني احب موديل لقلبي، تيجي غزال وراقي. كضحكي. الجليبه اللي من القدام هي fleurie وفيها واحد le collier. هادو ديال ال collier كنا درناهم شحال هادي، واحد يمكن واحد 8 ans هادي، وعاودناهم. يعني كيجيو راقيين وكلشي الناس كيطلبوهم. هانتوما وجليبه من القدام قصيره، شفتوا الفرق؟ قصيرة ومن اللور طويله. نشوفها من اللور، يعني هذه جليبه حمقى جاية غزاله كتحمق. هانتوما بلاتي ها نشوفوا، هانتوما من اللور كتجي طويله. عاودي دوري. ودرنا لها واحد الكميم اللي هو fleuri مخدوم بال noir، وواحد اللي هو noir ومخدوم ب le jaune، جات vraiment كتحمق. ودرنا معاها بليغة في ال noir. البليغة البنات راه حتى هي للبيع، اللي بغاتها مع جلبه مرحبا بها، اللي بغات جلبه بوحدها مرحبا، جاية كتحمق. la finition ما نقولش لكم، يعني على حقها وطريقها. جليبه اللي مخدومة بذوق رفيع وكتجي راقية وغزاله و pratique ديال tous les jours، كتلبسيها وانت مرتاحة بحال لابسه une petite robe. هادي نستقبلوا بها حتى هي ضيافنا في الدار، اولا نخرجوا بها ولا نلبسوها نهار العيد. vraiment جلبه همويه وشيك وشي حاجة اللي pratique. ودابا راكم عارفين الصيف كنبغيو نلبسوها شي حاجة خفيفه، يعني ما كنقدروش على الحوايج، كنلبسوها هكذا جليبه مرتاحة كتباني راقية وشيك. هانتوما جليبه vraiment فنه، هضر على راسها بوحدها بلا ما نكثر عليها. تويب خفيف ومبرد وغزال، جلبه اللي كتحمق. واللي بغاتها مرحبا والف مرحبا. كيف ما قلت لكم اللي بغات شي موديل جليبه عجباتها تسكرينيها تصيفطها لي في الواتساب، كنقول ليها le prix ديالها ونصيفطها لها حتى لباب دارها، la livraison داخل وخارج المغرب، والاثمنه جد مناسبة. ونتمنى يعجبكم هذا الموديل وندوز الموديل تاعو. البنات شوفوا لي عاوتاني هاد الجلبه شحال جاية كتحمق. هادي جلبه rayée ب l'orange وال bleu marine، vraiment راقية وكتحمق، فيها des détails اللي هما واعرين بزاف. انا غنوريها لكم. هانتوما بعدا اول حاجة فيها واحد la poche اللي هي كبيرة كتحمق، وعندها واحد la cravate راه لاصقه فيها، كتجي غزاله وراقيه. نشوفوا الكميمات ديالها. هانتوما كميمات 3 كار، درنا فيها واحد الهديبات باللوينات وجاية vraiment راقيه. انا صراحة كنحماق على هذا الموديل، هاد les modèles اللي هما شوية حمقين. هانتوما ومن التحت عندها الفتيقات ديالها مقورين، جاية ovale. درناها مع des sandales plates، جاية vraiment راقية وشيك. عرفتوا راه التوب ديالها ديال la soie ومبرد، عرفتوا راه بحال لابسه une petite robe، شي حاجة اللي زوينة vraiment زوينة واعره. نقدروا نخرجوا بها، نسقلوا بها الناس في الدار، لبسوها نهار العيد. vraiment جليبه اللي هي pratique، بحال بالنسبة للناس اللي كيبغيو يلبسوا غير شي حاجة اللي خفيفه. يعني دابا راكم عارفين جاي الصيف، ما كتبغيش تلبسي شي حاجة اللي تقلي بها، كتلبسي هاد الجليبه هكذا كتجي راقية وانيقه. يعني شي حاجة اللي هي همويه classe et en même temps sport و chic. هانتوما القبيب ديالها، وهاد les rayures راه ما تيبينوش، واخا كتكون السيدة غليظة ما تيبينوهاش غليظه، لان ديما السيدة اللي غليظة خصها تلبس المخطط بالطول، يعني ال rayé بالطول ماشي بالعرض. vraiment جلابه اللي هي راقيه، les couleurs فنين فنين، vraiment بحال لابسه une petite robe. يعني هذا الموديل راه راقي جدا جدا. المهم الجليبه راه داويه على راسها براسها. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معايا عبر الواتساب. حنا في مدينة اكادير، كنديروا la livraison داخل وخارج المغرب. تسكرين الموديل اللي عجبها، تبارطاجيه معايا في الواتساب، نقول لها le prix ونصيفطوا لها حتى الباب دارها. الاثمنه جد مناسبه. اللي باقي ما دارتش abonner دير abonner، like، وتبارطاجي مع الاهل ومع الاصدقاء. ما تنساونيش من التعليق الزوينين ديالكم اللي كيفرحوني وكيشجعوني باش نزيد نبدع وندير لكم دائما الجديد والحصري عند قفطان يسرى. وبزاف تاع الناس كينساو les likes، les likes، les likes، les likes. وكانت هذه اخر جلبه في هذا la vidéo ديال اليوم. نتمنى يعجبوكم الموديلات اللي حطيت لكم، وكنوعدكم دائما بالجديد والحصري عند قفطان يسرى. السلام عليكم. السلام عليكم.